الشباب، اهلا بالشباب. واش راكم انتم؟ لاباس عليكم؟ صورتي يا جاي، صورتي باش ندخل. انا عم الحاج. الله يخليك، عندك الحق، كل شيء يتدور. استاذ واش رايك؟ جاني خبر من كان عالي وطى. ها هو الرسمي، وين؟ ها هو الرسمي، هذا الغول. الغول اللي قال لك الغول. هاي صباحكم بالخير، واش حالكم الكل؟ لاباس عليكم؟ نبدا مش يخليك. كاس تاي، شربت التاي ولا معليش؟ احنا بينا فترة كنا، لكن لا هي ظروف، هي ظروف، انا احسبها عليك. لا لا لا، بمجرد فطورك عندها احسبها. راني ساد. لا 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 لا، عندي ولاية اخرى تنتظرني، ما كاينش تسع من الوقت، وبالتالي يعني فطورك شنو ناكلوا ملحي؟ هذه لا مش ناكلوا صح. هذه داري. لا لا مش شنو ناكلوا صح، حط هنايا برك هديها في مخك، قال هنايا راه ضيفني وانا نمثل هالدور هذه، هاللف هذا. مناعي معروف. ربي يخليك. ها ولدي، ها ولدي هذا مربي، هذا المخلوق هذا مربي انا. هذا سي محمد. يا ولدي بوجلود، ولا ولدي بوجلود. هذا من الطيبين. كاين واحد مش طيب في الحياة هذه. وفي الطيبين، لكن نختلفوا في راي بركة، كلنا طيبين. راي خفيف برك. راي طبعا. سي عبد الله، كمل مشوارك يا نبيل، استكمل مشوارك. الليلة السعيدة مغربها. هذا الهدف الاول. سعدي باعت مرة وهي مكياج ودايره حاجة هي حسنه. ما شاء الله. سعيد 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 سعيد. الانسان تصور ياسر. مصطفاوي شحالك؟ واش بيك يا سيدي؟ البارح ما جيتناش.